البنات، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم فاتيلوكس. اليوم ان شاء الله حبوباتي العزيزات عليا، هاد الوصفه اللي غنقدم لكم هي وصفه بانكيك للمبتدئات كذلك وللكبار. المهم هنا عندي 3 البيضات من الحجم المتوسط، كاس الا ربع من السكر الخشن، هنايا عندي واحد الكاس ديال الليمون، هنايا قشره الحامض مع واحد شويه ديال الملحه، هنايا 14 غرام ديال الخميره الحلويات، هنايا 2 كيسان ديال الدقيق اي الفرص الحلويات. وهنا عندي الخلاط باش فاش غادي نخلط هاد المكونات. غنجيب واحد الاناء اللي غادي نفصل فيه البيض عن بعضو، ومن بعد غادي نرجع لكم ملي نفصل البيض على بعضو. وهنا جات لكم بعد ما فصلت البيض بوحدو والصفر بوحدو. لو دابا غادي ندير الصفر البيض عفوا اعتذر، ندير البيض هنايا، هنا طفتو البنات. الابيض البيض خفقتوه شويه بوحديتو. هلا دابا غادي نضيف ليه ان شاء الله، غادي نضيف ليه السكر، نضيف له الاصفر ديال البيض، هكا. وغنخلط هاد المكونات الناس. بعد ما خلطت هاد المكونات الصفر ديال البيض والبيض ديال البيض وخلطت كذلك معهم السكر، دابا غادي نضيف الكاس ديال الليمون ديالنا، هو ضفناه. نضيف هاد القشور ديال الحامض مع القبيسه ديال الملحه، ضفت القشور ديال الحامض. دابا غادي نضيفو ان شاء الله الدقيق، نضيفو الدقيق تدريجيا كيف ما كتلاحظوا. كنضيف الدقيق تدريجيا هكا، ضفت الدقيق تدريجيا. وهنا رجعت لكم البنات بعد ما لقيت هذا القوام هكا كيجي شويه ثقيل. كنتمنى كلكم ديروه ان شاء الله. اللي تفرج في هذا الفيديو كنتمنى يجرب هذه الوصفه، صراحه جد ناجحه بالنسبه للمبتدئات اللي ما كيعرفوش وكيخافوا يديروا. انا كنصحكم ديروا تعلموا، سي فريمون راه ناجحه، وخصوصا علاش انا كنقول لكم راه ناجحه ومتاكده في نفسي حيت انا كذلك مبتدئه. ودابا من هذا الشيء كنضيفوا الخميره الكيميائيه. دابا كنغلق واجيو نوضعو